السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل، سهل وبسيط لكن جميل جدا ومميز وجديد في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هو ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف، يعني هو فوق المتوسط السمك بشوية، يعني مائل للسميك شوية، مع إبرة رقم 4 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون مجموعة من السلاسل، كوني 4 أو 5 سلسلة. بسيب مسافة بسيطة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم بلف خيط وأخرج منها كده. 1 2 3 4، خليها 5. لو حابين الدائرة أضيق شوية هتقللوا عدد السلاسل، لو حابينها أوسع هتزودوا عدد السلاسل. أقصى حد ممكن نزود ليه السلاسل هو 6 سلسلة. هبتدي بقى أسيب السلاسل الأخيرة كلها وأروح لأول سلسلة. بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، وبخلي معايا كمان خيط البداية، أو ممكن يكون معايا تحت الخيط زي ما احنا شايفين، مفيش مشكلة. بعد كده أسحب الخيط وأخرج من الحلقة دي ومن الحلقة كمان الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. هبتدي داخل الدائرة ومعايا خيط البداية اهو في الخلف، خلف السلاسل. ابتدي أخفيه معايا وأنا بشتغل. هشتغل داخل الدائرة 12 غرزة عمود بلف. هبتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع ومش هتأثر معايا من العدد. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاي من اسمه. اصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي، الف الخيط واسحب واخرج. معانا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، 1 2، هيتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم 1 2، وهكذا بكمل. تاني عمود، تالت عمود، وبشتغل لغاية ما يكون معايا 12 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني واصبح معايا، نعد مع بعض كده. بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود بلفة. في النهاية بقفل بمنزلقة فوق. اول غرزة اشتغلتها السلسلتين ملناش علاقة بيهم، تمام. خيط البداية لو لسه معايا هاخده معايا ظهر الشغل. هروح لأول عمود تحت حرف الفي، بدخل واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. السطر اللي جاي ببتدي ارتفع بردك سلسلتين، ودايما هيكونوا معايا سلاسل ارتفاع فقط لا غير، واشتغل في نفس الفراغ الاول عمود بلفة فوق اول عمود. ارجع اخد سلسلتين، بسم الله، 1 2، وارجع الف الخيط على الابرة من تحت. بشتغل في تاني عمود على طول، سلسلتين، 1 2، الفراغ اللي بعده عمود، وبفضل اشتغل سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في نهاية السطر بعد ما خلصنا بقى معانا 12 عمود، ما بين كل عمود وعمود فيه سلسلتين مسافة. بروح لأول عمود اشتغلته، السلسلتين ملناش علاقة بيهم، بروح لأول عمود وفوق حرف الفي بقفل بغرزة منزلقة. السطر ده هنبتدي نشتغل سلسلة، وفوق العمود نفسه هبتدي اشتغل غرزة حشو. ازاي بشغل غرزة الحشو او الغرزة الساقطة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منه، 1 2. بعد ما اشتغلت حشو على العمود نفسه هروح بقى للسلسلتين دول وابتدي اشتغل نصف عمود، عمود بلفه واحده، عمود باتنين لفه، سلسله، وهي او سلسلتين يعني زي ما انتوا حابين، بس هي احنا هناخد سلسله واحده بس. وبرجع بعد كده برجع اشتغل عمود باتنين لفه تاني، عمود بلفه، نصف عمود. يبقى ازاي بشتغل بقى النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده عشان بس البكره انا حاسه ان هي عامله لكم ظل مش موضحه قوي. بعد ما لفيت لفة هدخل فراغي تحت السلسلتين، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. نرجع نشتغل عمود بلفة، لفة واحدة، نرجع نشتغل عمود باتنين لفة. وبيكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، اصبح معايا 3 حلقات. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا كده 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقى 3، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقى 2، هلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين. اخد سلسلة واحدة بس، وبعد كده ارجع تاني عمود باتنين لفة،
عمود بلفة، نصف عمود، زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. ارجع تاني، هنا هيقابلني بقى العمود، هدخل فوق العمود واشغل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وبكرر فوق كل سلسلتين بنفس الطريقة. ارجع فوق السلسلتين اشتغل نصف عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، سلسلة، عمود بلفتين، عمود بلفة، نصف عمود، وارجع على العمود نفسه حشو. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 12 ورقة من الورقات اللي احنا شايفينها دي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين بالشكل ده بيكون خلص معانا الشكل. هو كده على شكل وردة او زهرة. فاول غرزة حشو اشتغلتها ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. محتاجة ان انا ابتدي اشتغل من وسط السلسلتين. همشي بمنزلقة، والوحدة بتاعتي كلها بتكون بلون واحد، لكن المفرش كله بيكون بمجموعة الوان بتختاريها، كل مربع منهم بيكون بلون. كده بنكون وصلنا للسلسلتين. هبتدي فوق السلسلتين ابتدي اشتغل 1 2، واشتغل في نفس الفراغ 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 سلسلة او 3 سلسلة، يعني برضك عندنا مباح ان احنا نشتغل 3 سلسلة. وارجع تاني في نفس الفراغ 1 2 بالشكل ده. خلينا نخليهم 3 سلسلة بحيث ان شغلنا كله يكون في السطر ده السلاسل عددها 3، علشان في بنات بتتلخبط لو ايه غيرنا عدد السلاسل. فهيكون 3 سلسلة، 1 2، ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3. هروح فين يا بنات؟ شايفين السلسلتين، عفوا السلسلة اللي احنا اشتغلناها تحت وسط الأعمدة، هبتدي ادخل واشغل فيها غرزة حشو. 3 سلسلة، 1 2 3. هروح كمان للفراغ اللي بعده فوق السلسلة واشغل غرزة حشو. ارجع 3 سلسلة، 1 2 3، وهكون زاوية فيها 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3. وهروح للفراغ اللي فوق السلسلة اشغل حشو، 1 2 3، وفراغ فوق السلسلة بشغل حشو. بكرر 3 سلسلة وبشتغل زاوية كده. بصوا يا بنات، هتبصوا تلاقوا ان الشكل معايا ابتدى يتحول الى مربع. انا عندي كده زاوية زاوية. هنبتدي بقى ايه 3 سلسلة واكون الزاوية رقم 3، وبكرر بنفس الطريقة 1 2 3. هلف الخيط على الابرة واروح هنا اشتغل عمودين، 3 سلاسل عمودين، وارجع 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، بعد كده زاوية، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بيكون معايا في الاخر 3 سلسلة. بروح بقى اقفل فوق اول عمود بلفة اشتغلناه في السطر بتاعنا اللي فات. السلسلتين انا ماليش علاقة بيهم، بنزل تحت حرف الفيل اول عمود واقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي ببتدي اشتغله كله بغرزة العمود بلفة. هرتفع سلسلتين واشتغل في نفس الفراغ عمود بلفة 1، ارجع العمود اللي بعده عمود بلفة 1. هنا بقى فوق الثلاث سلاسل هشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3، 1 2 3. وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. فوق العمودين بشتغل عمودين زيهم، عمود فوق العمود اللي تحت في الزاوية، بقية الزاوية اللي تحت عمود بالشكل زي ما احنا شايفين. هيقابلني الثلاثة سلسلة بشتغل فوقيهم 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5. طيب يا رندا، هنشتغل فوق غرزة الحشو دي؟ لا، مش هشتغل فوق غرزة الحشو. الف الخيط على الابرة واسيب غرزة الحشو واروح للسلاسل بس اشتغل فوقيها 5 عمود. 1 2 3 4 5. السلاسل التلاتة بسيب الحشو واروح فوق السلاسل اشتغل 5 عمود،
2 3 4 5. وصلنا تاني للزاوية، هي زي الزاوية اللي انا اشتغلتها هنا. بشتغل فوق العمود عمود، فوق العمود عمود، داخل الثلاث سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة، وارجع اشتغل عمود عمود واكمل 5 عمود 5 عمود 5 عمود، واكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين نبتدي في بداية السطر الجديد. هنقفل بس الاول السطر دوت بغرزة منزلقة في اول عمود اشتغلناه، ومفروض ان فوق العمود ده هيكون فيه سلسلة، فمش هشتغل فوقيه، هبتدي اروح للعمود اللي بعده بمنزلقة كمان، ونركز في القطعة دي او في الجزئية دي علشان ايه ناخد بالنا احنا واقفين فين بالظبط. هبتدي ارتفع 1 2 سلسلة، وهشتغل في نفس المكان عمود، ارجع اخد سلسلة واحدة مسافة، وهلف الخيط على الابرة، هسيب تحت سلسلة عمود، واروح للي بعدها اشتغل عمود سلسلة، هسيب تحت السلسلة فراغ، وهنا هتقابلني الزاوية. ابتدي اشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلف في نفس الفراغ. 1 2 3 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3. ارجع اخد سلسلة بعد الزاوية، هلف الخيط على الابرة، هسيب تحت السلسلة فراغ، واروح للي بعده اشتغل عمود بلفة. 1 سلسلة، هسيب تحتها فراغ، واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود سلسلة، بسيب تحت سلسلة فراغ واروح اشتغل عمود، وبفضل سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. وطبعا السلسلة باخدها من فوق، بسيب تحتها فراغ من تحت. وبعد كده في الزاوية ببتدي اشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة، وبكرر لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي بيكون كله تكرار للسطر اللي قبل اللي فات، اللي هو بيكون عندي فوق كل فراغ يقابلني عمود بلفة، وفي الزوايا بس ببتدي اشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. بعد ما اشتغلت اخر عمود اخدت السلسلة، هروح بقى ايه فوق العمود الاول اقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هبتدي ارتفع سلسلتين، وفوق اول عمود بشتغل عمود بلفة، فوق السلسلة اللي في الفراغ بشتغل عمود، فوق العمود عمود، فوق السلسلة عمود. هيقابلني ال3 عمود بشتغل فوق كل عمود عمود بلفة، زي ما قلنا مع بعض من بداية السطر بنشتغل فوق كل فراغ يقابلني عمود بلفة واحد ايا كان الفراغ، سواء عمود او سلسلة. ولما بوصل للزاوية اللي فيها 3 سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 3. كمان مرة 1 2 3. رجعنا تاني للأعمدة أو للفراغات، بشتغل فوق كل فراغ عمود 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 عمود. هتقابلني سلسلة بشتغل فوقيها عمود، بعدها عمود بشتغل فوقيه عمود، وهكذا بكمل بقى فوق كل الفراغات الموجودة عندي عمود بلفة واحد، ما عدا في الزوايا بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين السطر اللي جاي بيكون السطر الاخير في وحدتنا المربعة النهاردة. وبعد كده ببتدي اشبك بالخيط والابرة او باستخدام غرزة المنزلقة، وكل طريقة فيهم ليها فيديو خاص بيها على القناة للي يحب يراجعهم. اتمنى طبعا ان هم ينولوا اعجابكم. السطر الاخير ممكن ان احنا نستغنى عنه وما نشتغلهوش، وزي ما انتوا حابين وممكن نشتغل. هو بيكون كله عبارة عن غرز حشو. بقفل فوق اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة، وابتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، لاني بشتغل بغرزة الحشو في السطر اللي جاي كله. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه حشو على كل الفراغات اللي تقابلني لغاية ما بوصل للزاوية. حشو على كل فراغ، فوق كل عمود بشتغل واحدة حشو بس.
ولما بوصل للزاوية داخل الزاوية هشتغل 2 حشو سلسلتين، 2 حشو، 1 2 1 2 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 1 2، وارجع تاني على كل غرزة من الغرز اللي تقابلني بشغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بقفل في اول غرزة عمود بلفة اشتغلت في اول غرزة حشو طبعا اشتغلناها فوق العمود الاول تحت، بقفل بغرزة منزلقة فوقيها زي ما احنا بدخل كده وبقفل بغرزة منزلقة، وفي النهاية طبعا ببتدي اشبك بالخيط والابرة او باستخدام غرزة المنزلقة زي ما قلنا مع بعض، وكل طريقة فيهم ليها فيديو على القناة. اتمنى تكون فيديو النهاردة او وحدتنا النهاردة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسع امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.